عرفتي اليوم صاحبي قبرتيهم اللعابه دابا كيدخلوا اليوم قبرتيها، غادي نطحنك. ما تسبقش صاحبي الاحداث، حنا نشوفو دابا في المباراة. شوية تقلب واحد الريمونتادا. يلا هي دابا غيبدا الماتش، يدخلوا دابا اللعابه يديروا النشيد ونشوفوا دابا شكون غيغلب. الا غلبتيني تحكم عليا شي حكمه كيما كانت. يلا ها هو بدا الماتش، يلا نشوفوا دابا اش غدير. هيا هاد الكرة تبدا من عندي. ها صفر الحكم. يلا سير وشوف اصاحبي كيفاش كندريبلي فيك اصاحبي. واص عيان شي انت من دابا نقول لك عيان. واصاحبي راه واخا هكاك عيان. شوف دابا غادي نقطع تو اصاحبي، واش كتراوغني؟ صبر، اني دابا نقطعها لك. ناري علاش حسبوها بيلانتي؟ وايلي باش تعرف راسك حمار، راك قلتيني في ال carré 18، يعني تحسب لي بيلانتي. هيا انا طيها كريستيانو ينفذها. سير سير سير، جول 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 جول. يلا اسكت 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 اسكت. صافي اخويا ربحتيني. يلا تهلا. صافي اخويا قطع لي الفيديو. ايوا اصبر واحد الدقيقة ندوي مع المشاهدين. يلا الدراري ما تنساوش ديروا like و abonner وفعلوا الجرس الا كان كيعجبكم هذا المحتوى. والفيديو الجاي راه غادي ان شاء الله راه غادي تكون فيه واحد المفاجاة.